الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رئيس الحفلة المؤقر، حضرات الحكم، أساتذة الأجلة، زملاء الأحبة، أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع المحدد: الإسلام في حاجة إلى رجال. فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. كلام النبيين الهداة كلامنا، وأفعال أهل الجاهلية نفعل. أيها الحضور الكرام، الإسلام من عند الله لا يقبل نقصا ولا تقصيرا، لأنه موجه إلى الفطرة الإنسانية السليمة، وخالق هذه الفطرة أدرى بما يتناسب معها ويوافق على طبيعتها. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. إن الإسلام محجوب اليوم بأهله، لأن دعاته ورجاله وشعبه ليسوا ممثلين منهج الإسلام بتصرفاتهم وسلوكهم تمثيلا كاملا، وليسوا على المستوى المطلوب لحمل رسالته. ألا إن المسلمين الأوائل كانوا يمثلون الإسلام في معاملاتهم وأخلاقهم وسلوكهم، فدخل الناس في دين الله أفواجا، وملايين من المسلمين اليوم يدعون الناس إلى الإسلام فلا يستجيب لهم أحد. إن منابرهم مزخرفة، وإن ملابسهم مزينة، وإن وجوههم ناظرة، وإن أسباب حياتهم عالية، ولكنهم خواء في تمثيلهم للإسلام. وكان منبر الرسول صلى الله عليه وسلم مصنوعا من الخشب من 3 درجات، فنادى فلبت نداء الدنيا بأسرها. فلماذا هذا التغير يا ترى؟ إن روح الإسلام لم تتغير، ولكن أهله هم الذين تغيروا. إن التناقض بين أقوالهم وأعمالهم له جل المصائب الكبرى، وقد أحدثنا وأجلبنا هذا التناقض البين والنفاق العملية إلى أن أصبح سكان العالم ينظرون إلينا نظرة الاستخفاف والاستهزاء ونظرة الحقد والكراهية. وصارت حالنا كما قال الشاعر: أن اتجهت إلى الإسلام في بلد تجده كالطير مقصوصا جناحه. أيها المستمعون الكرام، إن الدعوة إلى الإسلام الكامل تتطلب رجالا تنعكس فيهم روح الإسلام وتتمثل فيهم أخلاق الإسلام. تتطلب هذه الدعوة منا رجالا قد ابتعدوا عن مطامعهم الشخصية وابتعدوا عن استغلال الدين لقضاء معاربهم الذاتية ولحصول مناصبهم. إنها تحتاج إلى رجال يعيشون للإسلام ولأجل الإسلام قولا وعملا، ويدعون الناس إليه صدقا وإخلاصا ومنهجا وتطبيقا. إن الداعية الذي يعظ الناس قبل أن يبتعد، وإن الداعية الذي يطالب المسلمين تمثيل الإسلام في واقع الحياة قبل أن يمثله في الدنيا قلبه لهو تاجر خاسر، دعوته حرفة وكلامه تجارة يخرج من اللسان